اوكي الحين بالرقصه في حان حلو في حان حلو يلا حلو يلا اجين حلو في حان هلا وغلا وكرتون حلا علي بالملزي ما حد يقوم ولا حد يوقف ولا حد يجلس ولا حد ينسدح ولا حد ينام اجيك وين جالس واحب على خشمك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحيه الاسلام، شلونكم؟ تسفل الرفان، عساكم طيبين، شبانكم خير، ما عليكم اخلاق، حالكم طيب، ورعاكم وجع مرضى، صاحين واعين، رقود نايمين، متسدحين متبطحين، الله يحفظكم من كل مكروه، قولوا امين. وخير ما نبدا فيه مع هذا المساء الجميل، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. انسينا ومسى الملك لله، صلوا على رسول الهدى، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. وقبل لا نبدا الفيديو فعلوا جرس التنبيه، واللي ما اشترك في القناه يشترك، واللي ما سوى لايك يسوي على هذا الفيديو لايك، ويلا مشينا. طبعا اليوم انا ماني في السعوديه ولا في الخليج، انا اليوم موجود في دوله الفلبين وتحديدا جزيره بروكاي. وش بروكاي؟ تعالوا معنا ونشوف بروكاي. هذه هي بروكاي، واحلى شيء انك ساكن قدام البحر، وان شاء الله بتشوفون الفعاليات والانشطه. بنروح الان ناخذ كذا فعاليه على البحر وان شاء الله تستمتعون. بروكاي جزيره حلوه، الاجواء جدا رائعه، سكانها حبيبين. هذا هو البحر حقهم او الشاطئ، جدا عجيب وحق السباحه، وبتجي فيه شوي انواع الفعاليات، ومتردد اركب جيسكي ولا براشوت يطيرني فوق ولا قارب، انواع الفعاليات. الناس مستمتعين في البحر. طبعا الحين الصباح الساعه 7 ومبسوطين ويسبحون وامورهم طيبه، وانا بروح اشوف جدول الفعاليات اللي بتكون على البحر باذن الله. خلوكم معنا تعالوا. حبيب وبسيط، فانا لازم بشتري له شيء. الله يعزكم. زنوبه. اكسكيوز مي، هاو ماتش؟ 200 نبغى لنا زنوبه حليوه عشان ندخل فيها البحر. قررت اني اخذ ذي. اوكي طبعا لابس حقة الفندق. اوكي طبعا شريتها ب 200 بيسو، يعني ال 200 بيسو هذه عملتهم، هذه 50 قسم، هذه 100 ثاني، 200 بيسو يعني ال 100 بيسو 7 ريال. 7 في 7 كم؟ 6 6 12 14 ريال قيمة الزنوبة اللي اخذتها. هذا يحمل له سطل والله ما ادري وش فيه. وات سير وات؟ شكله حليب غنم ولا نياق؟ الظاهر انه حليب غنم. وات هذا؟ وات كامل؟ حليب باع. 1 minute حليب باع ذا ولا ويش؟ الله يسر من طعمه، ابى اجرب طعمه. يقول انه فيتامين، والله اني ما ادري، انا اخاف اني اشرب لي شيء ثم يعورني بطني. لا يا ابوي شيل اسطولك، الله يكثر خيرك، ما ابغى شيء. ثانك يو سير، ثانك يو. ما شاء الله يبيعون في كل مكان. هذا يبيع قبل ابيع. جود سير، جود 1 2 3. جينا عند هذول حقين وسير برافو. وات ايوه ايه، عانوا عندهم الانشطه حقت البحر اللي تبغاه. يبغى جيسكي. هاو ماتش جيسكي؟ 1 اور 2 1 hour يس 5000 5000 نو 3000 2 3000 لازم تكاسرهم 3000 30 minutes. No, 5,000. نو Oh, 1 1 jet ski. 1 جيسكي yeah. 3000 No, فور. 2 people. والله هذول لازم اكاسر. يقول لي 5000 بيسو، وانا اقول له لا 3000 بيسو، لازم نكاسره. 3000 اوكي 2 30 minutes. 6000 3000 okay. 2 Two. 3000 Yeah, 30 minutes. 30 minutes اوكي نو بروبلم. تمام جود اتفقنا. جود 1 2 3 اكشن. 1 2 3 اتفقنا معهم. ثانك يو. لا اختلفوا في كلامهم. 3000 Yeah. اوكي 30 minutes. نو 1 اور. لا سير 1 اور. يقول نص ساعة تاخذها ب 3000 بيسو، لكن انا اقول لهم ساعة 3000 بيسو. وات؟ Jet ski very expensive. جيسكي 1 اور 3000 لقيناه خلاص. اوكي 5000. يلا 3000 لقيناه. هذا خرب عليهم السوق. اوكي 5000. 3000 1 اور. $5,020. Okay. $1 نو.
جالس اقنعهم وبكاسرهم اقول لهم 1 اور 3000 ها اوكي اوكي سير 3000 3,000, 30 minutes. لا يقول نص ساعة أنا أبغى ساعة. هذا الشخصين أيوه 10,000 سير 1 minute. ذس بس اللي بنروح الحين غيرنا بدل الجي سكي بنروح فعليا سير اكسكيوز مي شلال سويمينج في سويمينج فيه لا تنقش خشمك أنت نشوان إيه سويمينج في بيب بيب أوكي وات في تيس لا في تيس تيس لا اوكي خلاص لا زلنا نكاسرهم ما ادري هم رافعين علينا السعر ولا هم سعرهم الحقيقي كذا والله ما ادري. طبعا هذا خوي معي في السفر يقول تراهم رافعين عليك السعر يقول اعرف لك واحد منزل القزم اللي يمس وين القزم اللي يمس هلا والله بس ياكل البطل. How are you good morning بالله ايش رايكم بالاجواء والبحر الجو براد علينا الوكال ننتظر واحد بيجينا كذا قصير مثل حمود وراح يطلعنا انشط على البحر وان شاء الله انكم تستمتعون معنا في الرحله باذن الله وانا انبسط وعين الله خير. هذا الكلب مستاجر من الفندق طبعا شيك اوت خلص حجزه خلاص مطرود من الفندق روح. طبعا قلنا قبل لا نطلع انشطه على البحر ونلعب في البحر دبابات وعلوم طيبه ونروح نفطر. ما شاء الله حياه بسيطه عايشين حياتهم شوف كيف الروقان حواريهم الصغار وتضيع فيها. مطعم وصلنا له يقول لك مطعم حلال حاطين لك هنا شعار المملكة العربية السعودية شكله مقفل يا اخي حرام مقفل. نقول الحمد لله على كل حال بنشوف لنا شيء خفيف ناكله يلا الله ما كتب لنا نفطر. وجاء صديقنا ليما فلنت قد يا حليله حبيبي ليما ليما اوكي نتفق معهم على الباكج. ذس شلال this one how much شلال ليما Shalal yes including test yes 1 day was 1 day. air condition car all no discount yo okay You, like this, oh? For you. dollar no عبيس only gasoline okay 2000 only gasoline 100 بيسو 100 بيسو اوكي يلا كيف نطلع بنغوص في البحر ونبي ناخذ كسكي يلا قد يلا يلا حبيبي قوم حبيبي قوم walking very slow سلام عليكم نو سلام عليكم. هذا خايفين عليه ياكل سمك القرش. ماي فريند باي عاد الحين طالعين نبي نغوص في البحر ونبي نلعب جيسكي. أول مرة أجرب الغوص في عمق البحر ومتحمس للتجربة ذي. شو لقيناها فاتح محل هذا يبيع أكل حلال ومعنا رفيق السفرة هذا اللي بيودينا إن شاء الله للبوت قد بيودينا الغوص بيودينا. شلونك سلمان؟ طيب وهذا فطورنا حلال كبدة يا ابوي وبيض مسلوق وفول وعلوم طيبة. افطرنا وعينا من الخير وطلعنا من المنطقة ذي وجينا على التوك توك ذا حقهم زي ما انتم شايفين والحين بنطلع بوت على البحر. ووصلنا المكان الغوص وقبل كل شيء اعطونا هالاوراق قالوا سجلوا بياناتكم اجراء صحي انك ما فيك رب وما فيك دنيا وزي كذا وتوقع
انهم ما لهم دخل فيك. وخلصنا من تسجيل اوراق كلها انجليزي، والله ما ادري ايش كاتبين امور. انا بس نو يس نو يس نو يس ابى اتخارج منهم. والحين عادنا بنلبس الاسطوانه والكاب لا عفوا حقة البحر والملابس البحر، ثم بنغوص. اول مره غوص والله، حتى ما اعرف اسبح، لكن الله يسهل الامور. عاد الحين بلبس الملابس ذي، قالوا شوف مقاسك. الحين لبسنا ملابس الغوص، باقي بس الخوذه حقة السمك هذه الرجل. بالله كيف أمانة تجربة الغوص كانت جدا ممتعة. تخيل انك في اعماق البحر وجالس تحت في الاسفل وتستكشف ايش موجود في العمق. شفنا اسماك، شفنا قاع البحر. تجربة كانت مميزة. للعلم ترى ما اعرف اسبح، بس اني دخلت وغامرت وجربت عشان استمتع، وبرضو ندخلكم انتم جو. وان شاء الله انكم عجبكم هذا الفيديو، وعلمونا بكرة وش تبغون ننزل فلوق. تبغون ناخذ الجيسكي ولا الباراشوت ولا نروح الشلالات؟ اكتبوا في الكومنت تحت، ولا تنسوا تسووا اللايك، ويعطيكم الف عافية.